واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير حبابي حباباتي، كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ اليوم بغيت ندير لاطه ديال الدجاج في الفران، وقلت علاش ما نشاركهاش معاكم. لاطه بسيطة عادية، غير قلت انايا مطيبه نشارك معاكم الفيديو ديالي، الغدا ديالي، سمحوا لي. المهم هنا رانا عندي الدجاج خديت غير شوية على حسب غناكل غير انا ووليداتي، حيت موالين الدار الاخرين غياكلوا الحوت وغياكلوا شي الاخر، ما حنا غناكلوا لاطه ديال الدجاج. المهم هنا عندي خديت هنايا واحد شوية ديال الدجاج، هنا واحد جوج فصوصه ديال الثومه عصرتهم، هنا عندي ربع حامضه، هنا عندي معلقه ديال الخرقوم عرق، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال التحميره، ضامه الزعفران نص وحده، رويس معلقه ديال السمن، وهذا هو هذاك العسل ديال الحامض. هاد العسل ديال الحامض كيجي لذيذ في الدجاج. وهنايا عندي واحد مطيشه وحده كبيرة، عندي بصله وحده مشلضه كبيرة، عندي هنا قزبر ومعدنوس ومزيود ديال الحار، وهنايا واحد جوج بطاطاس مقطعين مكعبات بحال ما هكا. صافي نبداو بسم الله. والملحه ما قلتش لكم الملحة، ولكن الملحة غندير غير شوية على حسب. عندي الحامض وعندي ديك الطامة ديال الزعفران حامضه. غناخذ هاد اللب ديال الحامض، ناخذ هاد السمن، ناخذ العطريه، ناخذ قزبر ومعدنوس، وغناخذ هاد السيرو ديال الحامض، واحد رشيشه ديال الملحة على حسب. عندي الحامض وعندي ضامه الزعفران مالحة. صافي دابا غادا نخلط وندير يدي. ما قلتش لكم الزيت عينكم ميزانكم، كل واحد وشنو شحال كيبغي ديال الزيت. درت شي قل من نص كاس بحال ما هكاك. صافي دابا غنخلط. نبدلو غير شوية ديك الكوكوط وداك الطاجين. هاد الدجاج طايب في الفران كيجي لذيذ. سمحوا لي راني شاده بايد وكنصور بايد حيت مزروبه، ما غاديش يبقى ليا الوقت باش غادي نلصق في ديك اليد ديال الكاميرا. صافي هذيك التغميره اللي بقات عندي شرملت هنايا الدجاج، واللي بقى عندي لحت عليه البصله ومطيشه وغنلوح هاد الطاطا هادي. وانا راه كنخلط بايدي، سمحوا لي المعلقة ما كتقنعنيش. صافي دابا غنقاد الدجاج الوسط. ما غنديرش الماء، غنزيد غير واحد رشيشه ديال البزار من الفوق حيت البزار درت غير شوية. صافي غندير هاد الحامض هنا، وغندير هاد الرويس ديال هاد المزود ديال الفلفله. صافي زدت واحد رشيشه ديال الربيع. دابا غنغطي عليها بهاد ال papier aluminium. وغندخلها للفران طيب. ملي طيب نرجع لكم ان شاء الله. المهم ها هي اللاطه ديالي، ها هي وجدات، هي جات محمرة، جات لذيذة، الخضرة طابت، الدجاج طاب، كلشي جا على حقه وطريقه. كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، ويكون الفيديو ديالي ديال اليوم ديال الغدا ديالي عجبكم. والسلام عليكم، ونتلاقاو في الفيديو جديد.